في كلمات لو خرجت من بُقّك ممكن تبقى سكينة تقطع بيها احترامك قدّام الناس، ممكن تبقى سلِّم يوصّلك لفوق. إحنا هنا علشان نفُك خيوط الكلمات اللي بتقولها كل يوم من غير ما تحس إنها بتسرق من قوتك. هي مش مجرد حروف، ده رصاص بيخرم في صورتك قدّام نفسك والناس. الفرق بين إنك تعتذر عن غلطة وإنك تمسح كرامتك بإيدك. لمّا تقول أنا آسف إني اتكلمت، أنت بتسلِّم رقبتك للي قدّامك بتقول له دوس عليَّ. ولمّا تقول عن نفسك إنك غبي حتى ولو كان بهزار، أنت مش بتهزر، أنت بتحفر كلمة جوّه دماغك، كل مرّة تقولها بتثبت لنفسك إنها حقيقة. الكلمة اللي بتقولها النهارده هي اللي بتبني صورتك بُكرة. قُل ما أعرفش عادي، بس قولها وأنت مرفوع الراس وإنك بتسعى تتعلم، قولها وأنت عارف إن اللي بيعترف بجهله هو أكتر واحد عاوز يتعلم. في ناس كتير كبرت ونجحت، بس لو رجعت شريط حياتها هتلاقيهم في لحظة قرروا يوقّفوا الكلام اللي بيهدمهم، للحظة قالوا فيها كفاية، أنا مش زيادة، أنا مش عبء، أنا نعمة في حياة اللي حواليّا بفضل ورحمة ربنا عليّا. لمّا تحس إنك زيادة افتكر إن اللي حواليك بيشوفوك زي ما أنت شايف نفسك. لو شايف نفسك ضعيف هش قليل هم كمان هيشوفوك كده. والكلمة اللي هتقولها لنفسك كل يوم هتكون حقيقة هتعيشها. لذلك قول لنفسك أنا أستاهل، أنا قوي بالله. قول أنا قوي بالله. اوعى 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 تنخدع ورا كلام بتوع التنمية البشرية وتقول غير كده. حط دايما ظنك في الله إنك أنت بيه هتقدر. حتى لو كان صوتك بيتهز، حتى لو كان قلبك مش مصدق، كررها كل يوم. الكلمات دي مش هزار، دي معركة بتخوضها لوحدك، وكل مرة بتكسب كلمة بتكسب نفسك فيها. في نص الفيديو هنتكلم عن إيه أكتر الجمل اللي بتمسح كرامتك، وهديك بديل لكل كلمة منهم، وهنحكي قصص لناس وقعت وقامت، وناس كان ممكن يدفنوا نفسهم بكلمة لكن قرروا يمسحوها من قوسهم. وفي الآخر لو وصلت للنقطة دي تبقى أنت واحد من اللي قلبه صحي وعايز يوصل. احنا هنا علشان نبني كلام يرفعنا مش يكسر ظهرنا. اشترك دلوقتي وفعل الجرس وسيب كلمة ترفعك وتكون سبب في إنك تدي فرصة لحد تاني إنه يقف. اوعى تنسى، الكلمة ممكن تكون سلم وممكن تكون حفرة أنت اللي تختار، فاختارها صح وخد بالك من نفسك. سلام.